سلام البنات، مرحبا بكم في القناه ديالكم غيتا كامي. كنتمنى منكم تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وكذلك ما تنساوناش باللايك. اليوم بغيت نشارككم معايا شي ديكورات زويونين جابوهم في اكسيون هاد لا سيمين هادي دي نوفوتي. نبداو بواحد لي هاد لا سيمين جابو دي سوندريي اون ارجونتي، هما سو فورم دو بلاطو زويونين بحال اللي كتشوفوا. كاينين اون ارجونتي وكاينين اون نوار. برجيلات ديالهم زويونين في الحقيقه، يكونوا يتحطوا في شي كوان في الصالون ولا في البلاصه اللي بغيتي تحطيهم فيها. بغيتي ديري فيهم دي بتي بو دو فلور ولا دي بوجي، دي بتي بوجي، ou bien même ça peut servir par exemple à mettre de l'eau, des verres d'eau, des bouteilles. Après c'est à vous le choix. وكاينين هادو aussi des miroirs ou miroir ou sous forme de cœur aussi en argenté. هادو des petites décorations اللي جابوهم اكسيون في هاد لا سيمين هادي. حتى هما زوينين، بغيتي تحطي فيهم لي بارفان ديالك ولا بغيتي ديري فيهم دي بو د فلور اوسي، و كيجيو زوينين، النظرات زوينين. واللي عجبوني في هادو اللي جابوهم كيديروا 14.95€. هاد البلاطو هذا دو 2 تيير، حتى هو كيكون بلاطو ديال لي غاتو، بيان بحال اللي كتشوفي كتديريه اوسي كوم ديكور. هذا عجبني بزاف، هاد البلاطو هذا كيعمل 14.95€. وجابوا ميم طون دي زورلوج في لو نوار، وكاين في لو مارون لي شيفر رومان زوينين بزاف حتى هما. والبلاطو اللي قلت لكم عليه في الاول اون ارجون، كاينه هو دا اون نوار، غادي نوريه لكم. حتى هو بالرجيلات ديالو فيه ديك لي ميغوار هكذا، كيجي ديكور ولا تحطي فيه سي باراي كوم لوطر ان فيت، سوف كو هذا كاين اون نوار ميتال اوسي. وكاين هاد لي زيتاجير هادو اون نوار اي اون بلون كيف ما كتشوفوا، فيكسي او مور، وكديروا فيهم دي فوتو ou bien des petits décors, des fleurs, des vases, des petits vases بحال اللي كتشوفوا هكذا، كادر دو فوتو زويونين. حتى هما هاد دي زيتاجير كوم سا. الا بغيتو نخلي لكم لي بري تخليهم لي في الاقتراحات، كيديروا 8 اورو جو كرو، 8 اورو. وكاين هاد دوطرو ايتاجير بحال اللي شفتو دابا. وكاين هاد لا سيمين جابوا هاد جونغ دي بوف اون فيلور، شويه un peu de changement des autres les تيكونوا simple par exemple en velours gris ou bien جابوا هكذا. و دي lampadaires بحال اللي كتشوفوا هكا كيديروا je crois si je vois le prix. هذا un étagère décoration petite échelle. وهادو des panini ou bien des croque-monsieur, ou pour les gaufres les croque-monsieur. كديروا فيهم les sandwichs ou la même pour griller la viande, le poulet. Ça c'est croque-monsieur, et ça c'est pour les gaufres. هذا كيدير 15,95€ pour les sandwichs. هذا كبير عليه كيدير 17,95€. هذا لو موين، الاخر هذاك هو البلو غران. هذا بور لي غوفر. وهذه اون فريتوز سون ويل، بلا تدير لي فريت بلا ما ديري زيت. وهادو دي روبو ميكسور، جابوهم اوسي هاد لا سيمين هادي. من بعد الا بغيتو انني
الا بغيتو نخلي لكم لي بري خليوها لي في لي كومونتير، باش لا بروشين فوا نزوم لكم على لي بري ولا اشياء اكثر اون ديتاي. هنا هنا خلاص بور لا كويزين كاين هاد لي كاسرول لي بويل، جابوا دوطخ كولور في لي بويل اون بلو، سي فريمون جولي. بحال هاد الصغيورين هادو كيديروا سي جو مو ترومب با شحال كيديروا، جو كخوا 3.99 4 اورو، كيديروا 4 اورو. خديت وحيده زوينين بزاف. وهادو دي طنجرات، كاين كبارين، كاين لي مويان وكاين لي بتي. كل حاجه بالثمن ديالها 5 اورو، 5 اورو 49، 6 اورو 49. لي صغيرين عليه الصغار، ولي مويان 5 اورو 49، و بور لي غران 22 اورو جو كخوا 49. وهادو دي كوفركل اون سيليكون، عندي خديت وحده ثاني زوينين بزاف. واخا عندي الكوفركل اون فيغ بور لا سوتوز، مي هادو كيغطيو مزيان وكطيب الحاجه فيت في. هادو دي سوتوز اون كوفركل، هما اللي كيديروا لو بري ديالهم ما باليش الا بان لكم كل وحده الثمن ديالها. هادي 11 اورو 99، هادي 13 اورو 13 اورو جو كخوا. حيت كل وحده وشنو كاين اللي بحال هادي اللي حطيتها فوق منا، كاين اللي كبيرين، كاين اللي مويان، كاين صغار، كل حاجه والثمن ديالها. ها هما هاد النقيلات زوينين جابوهم في هاد اللوينات هادو. كي دابيتود دائما كيجيبوا لو نوار، دابا جابوا في هاد لي كولور هادو هكذا. وكاين لي كاسرول كانوا جابوهم لا سيمين ديرنيير اون روج. حتى هما فرانشمون سي با شير دو تو، سيتي 4 اورو. هنا خلاص لي زيستونسيل. وهنا رجعت لهاد الغيون هذا، عاد بانوا لي هادو دي بلاطو. هادي كتعمل 3 اورو 3 اورو. هادو 4 اورو 99 دي بلاطو اوسي en miroir. وهادي 3 فوالا 3 اورو 3 اورو جو كخوا 99 اوسي. هادو اللي صغيرين عليهم حتى هما لا ميم شوز 3 اورو 99 سي سا. ما عرفت واش بان لكم لو بري 3 اورو 99 جو كخوا لي مويان. وكاين هاد الستيل هذا عاوتاني زوينين بزاف. هادو يمكن لك ديريهم بلاطو ديكوراسيون، يمكن لك حتى تعلقيهم في لو مور، كيجيو زوينين. كاين هاد الشكل هذا دي بلاطو، حقا شكل كاين السيك في شكل كيحمقوا كلهم زوينين. هادو دي باجور و دي بوجي دي ديكور. لا بروشين فوا الا بغيتو انني نوريكم اشياء اكثر خليوها لي في لي كومونتير. كاينين ديكورات وهميزات زوينين في الحقيقه، بحال هاد لي بو هادو دو فلور اون بلاستيك سي اوسي جولي. هادو دي كادو دو سبا فيهم جيل دوش لي ديكور اون بيتيت سافونيت اون روز، جاي الديكور ديالهم زويون. ميم ميم تعطيهم كادو، سي بو سي جولي. و شوي ديزولي اون با ما صورتش لكم، كاين دي بانسو دو ماكياج مي ما كانش عندي الوقت. La prochaine fois, Inch'Allah, si vous voulez que je vous montre d'autres choses, même d'autres magasins, hein, vous me dites dans les commentaires, comme par exemple pour les meubles, les décorations tendance, même la collection, dernière collection chez Zara, H&M ou d'autres magasins de vêtements, vous me dites dans les commentaires. هنا الريون ديال السيرفيات، نتوما تشوفوا لي بري ديالهم سي فريمون با شير دو تو. كاين الكبيرين كيديروا 8 اورو. لي بتي لي مويان. انا خديت دو بتيت سيرفيات، انا جو لوتيليز ميم بور لا كويزين كوم دي torchons à
40 je crois 45 centimes. يمكنلكم تستعملوهم aussi pour le visage لان دريه كتمسحوا بهم وتصبنوا. تاخدوا منهم plusieurs comme ça à chaque fois تمسحوا وجهكم تاخدوا une serviette نقيه voilà propre. كاين les couleurs ديالهم en saumon, bleu ou rouge comme ce que vous voyez زوينين بزاف. Voilà, ça c'est 45 centimes. Ça c'est des gants de toilette aussi. En bas, tout en bas, il y a les tapis de toilette, les tapis de salle de bain aussi. Vraiment, je suis désolée parce que je ne vous ai pas montré ni les prix et en plus, en fait, je passe vite. Mais la prochaine fois, Inch'Allah, تخليوها لي في لي كومونتير داكشي اللي بغيتو نشاركو معكم. هنا الغيون ديال البارفان les parfums, les crèmes et tout. Après, il y a rayon pour tout ce qui est fourniture de scolaire, je crois. Tout ce qui est enfant, les histoires, les autocollants, des pâtes à modeler, des petits trucs aussi pour pas mal de choses pour les gosses. Les crayons, voilà, les feutres et tout. Voilà des histoires de cailloux. Parce que ma fille elle aime beaucoup le caillou, du coup j'ai pris l'histoire. وهنا سمحوا لي بزاف كيبان لكم البالي. خديت واحد لو بالي si vous voulez je vous montrer ça après. كفيه بالي كديري فيه une lingette ومن بعد vraiment الا بغيتي تشطبي من بعد كوم تجفي به الدار كامله تيهز لك كلشي كاع ديك الخوم وديك لي نو والغبره كلشي من بعد كترمي للانجيت. فوالا سي سا. كتلصقي فيه لي لانجيت بغيتي ديريهم ناشفين بغيتي ديريهم دي لانجيت بارفومي كاينين خديتهم باكسيون اوسي دي لانجيت بارفومي يا لافوند يا تو. بون البنات كنتمنى هاد لا فيديو يكون عجبكم وما نكونش طولت عليكم وما تنساوش تشاركوا في القناه غيتا كامي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد وما تنساوناش في اللايك باش تشجعوني انني ندير دوطرو فيديو في هاد لو تيم هذا ou bien كيف ما اختاريتو تخليو لي بروبوزيسيون ديالكم في التعليقات نشارككم دوطرو ماغازان دوطرو ديكوراسيون ميم لي فيتمون. Avant, oui, j'ai oublié, je suis désolée pour les bandes noires que vous voyez de deux côtés de la vidéo. parce que كان نفيلمي من البورتابل ديالي مازال ما شريتش الكاميرا ان شاء الله ملي غادي ناخذها جو فو برومي غندير لكم اون بيل ايماج وغادي نشارككم لي ديكوراسيون زوينين ان شاء الله. Bon, jusque là, je vous dis à bientôt et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.